قبل ما bon نسمعو هاد la vidéo و سمعوا فيديو من بعد نديرو. لا اله الا الله محمد رسول الله، استغفر الله. Bon خلينا نسمع هاد la vidéo قبل. نترحم على شهداء الحرية، شهداء هذه الناحية، أمثال لطفي طاهر من الآلاف. سيد الرجال يبكي. قال انه اعلنا احتلال القلعة ولكننا لم نجد فيها جريحا واحدا، فجميعهم استشهدوا. انا امام هذا البطل اللي ارسل البقية باسم اخوانه، امام السبعة اللي كانوا بيدافعوا عن القلعة هذه يا اخواننا، لعلمكم لا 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 جيش ضخم 37. Bon خاوتي انا ما كملتش هادية parce que ça me fait beaucoup de mal. يقول que le monde ne sera pas détruit par ceux qui font le mal, mais par ceux qui les regardent sans rien faire. اسمها هاد المثل هدايا de Albert Einstein، يطبق علينا حنايا، parce que حنا وعدو بالله من حنا وانايا حنا les Algériens رانا نشوفو ما نديرو والو. حنا نشوفو في بلادنا تتدمر، ما نديرو والو. حنا نشوفو في بلادنا يسرقوا فيها، بصح ما نديرو والو. حنا نشوفو فيهم يسرقوا ويشريو في ديار في l'étranger، سلال 3، سعيداني 2، بوشوارب 1، بن غبريت 1، سعيد عنده 2. بصح كيروحوا l'hôtel، كيروحوا لفرنسا يروحوا l'hôtel ويخلصوا بدراهم الجزائريين. بوتفليقه عنده ما على باليش، ما نكذبش عليكم exactement، ما على بالي ب3، وحده تاع المدام تاعو، وانتوما وانايا وكاع الناس على بالهم باللي زواج، parce que لازم كاين، لازم يتزوج. وعلى بالنا بلي عتيقه مرتو دوكا تدي كلش، هذاك واش دات تاع الشعب الجزائري، parce que هي راهي عايشه مع واحد، هادي بالدلائل خاوتي، بالدلائل عايشه مع واحد. شنو نقول لكم، حبيت نسمع لكم هذه برك. لكي يجهلون سعر اللتر الواحد من شوفوا الجهال تاع البرلمان يا خاوتي، شوفوا شحال جاهلين وين قراو. والله غير حابة نفهم وين قراو. لا تضحكي الله يعطيك. قانون الله يصفر المالية وجهك. 2017 الذي يحبس أنفاس الجزائريين هو من يصنع الحدث. هنا ببرلمان العرب ولد خليفة حرب من نوع آخر بين يا ولد بوبو زيد ولا بنت خليفة ولا بو خليفة. نعم، الحكومة الحالية شحال فيها من وزير؟ الحكومة الحالية شحال فيها من وزير؟ يا راجل، لانما كل خطره يدمجوا وزير مع وزير. طبطب. الوزراء تاعنا كاملين باينين واضحين، هذا على بالك به. شحال كاين من وزير في حكومة سلال؟ شحال كاين من وزير الان في الحكومة؟ مازال ما شفتهمش. ولا خويا ولا ما يجيش سؤال واحد اخر الصباح ربي. هذا أكبر حمار. سؤال واحد اخر الطرح انت غير هذا. حبيت نسقسيك شحال كاين من وزير في حكومة سلال؟ حكومة سلال كاينة 15. 15 وزير. يا طبطب. حكومة سلال. خليها تحسب. سنة نبدا نحسب لازم. Parce que حماره. انا نعرف باللي عندنا في حزب جبهة التحرير 14 وزير. ما عندكش le chiffre؟ لا مش لا، je suis membre du parlement. سلال تختلف من 32 وزير. شو كان خليني قال مثلا عمر لي يعني كيفاش نقولوا le plein madame. Voilà. Voilà يا حماره. شحال راهو يدير الان؟ بنزين هو حبسوا حبسوا، c'est bon. صحاب البرلمان ما على بالهمش واش راهم يديروا، ما على بالهمش شحال عندهم من وزير. هادو ما يخدموا في البرلمان، هادو هما اللي راح يتنواب، هادو هما اللي راح تزيدوا تفوتيو عليهم. ها قال لك اعطيهولي حمار ولا لا قرا، اعطيهولي فاهم يا ربنا ولك الحمد. شحال من وزير ما على بالهمش. لو كان تسقسي n'importe qui في الزنقة يقول لي شحال من وزير. انني هنا على بالي شحال من وزير، وعلى بالي شحال كاين في البرلمان. وهذيك اللي يقول لك تاع شحال l'essence، على بالنا بهم هما يديو des bons d'essence كيما هما les militaires، نسا les militaires، نسا الوالي تاع la présidence، les ministres كاع يديو les bons d'essence، ولادهم، صحابهم، ولاد ولاد صحاب ولادهم كاع يديو les bons d'essence. C'est pour ça خلاص البترول. Bon خاوتي، دائما نختموها بحسبي الله ونعم الوكيل في هذه الجمهورية، وحسبي الله ونعم الوكيل في الجمهورية اللي سرقت الجزائريين و jusqu'à présent مازالها تسرق. السلام عليكم.